انت عايز تقول ايه يا عزيزه؟ العزيزه اللي ماتت مش هقول لها حاجه. مش فاكرها؟ هقول لها ايه؟ مش فاكرها؟ عزيزه قعدت معايا 40 يوم في بيتي، قلت لها كل الحيل، قلت لها كل اللي في قلبي، عملت معاها اللي ما يعمل، شغلت لها قرآن، بقيت اخلي مراتي تعلمها ازاي تتوضى وازاي تصلي. قعدت كتير اتحايل عليها، يعني انا مش عايز، مش على قد ما انا عايز محتاج اهلي، على قد ما انا محتاج رحمه ليكي. يعني انا خايف عليكي، انا اتربيت معاكي، انا القبر دي يا جدعان مش سهل، يعني دخلتك قبر دي مش سهله. الواحد لو دخل المحكمه يبقى داخل ركبه بتخبط في بعضها. لما ماتت كانت ازاي؟ فانا كنت خايف، كنت زعلان ان انت ممكن في اي لحظه تموتي قدامي وانت ما تبتيش. لما ماتت ازاي؟ رمت نفسها من الشباك. يعني ايه اللي حصل يومها؟ هو اللي حصل يوميها برضه قالت لي انت ابن لازم، واللي كان يسمع كلمه انت ابن لازم في قرقش يقول لي اجري روح هات اهلك. خدت بقى وجه الرساله الاعلاميه منى العراقي وتعليقات كتيره جت لاسلام وقالت له ان منى العراقي مسحت الفيديو. منى العراقي ما مسحتش الفيديو. ونهايه الكلام مع الاعلاميه منى العراقي اسلام بيقول لها لو حابه تصوري معايا انا تحت امرك، ما عنديش مشكله، لانك انت ليك الفضل. منى العراقي ليها فضل زي ما انت قلت لي، صح؟ هي منى العراقي كافحت معايا كتير في القضيه وصورت معايا كتير وعملت كذا حلقه، بس انا مش عايز احسبها ان انت كنت بتعملي ده كله علشان تجيبي حلقه قويه تجيبي بيها نسبه مشاهدات. انت كده خليتيني اتشكك في اللي بيني وبين منى العراقي بالموقف اللي انت عملتيه في فيديو العيد، عشان انا بني ادم من يوم ما ربنا خلقني اللي في قلبي على لساني بقوله. تمام. وما اخافش من حاجه، هو اللي في قلبي بقوله، تزعل بقى تفرح انت حر، لان اللي في قلبي ده انت اللي بتحطه مش انا اللي بحطه. اللي في قلبي ده انت اللي بتحطه لي. طب انت عايز، فانت كنت بتجري معايا وبترمحي معايا وتصوري معايا ومتبهدله معايا، انا كان في اعتقادي ان انت بتعملي كده ملهوفه وعايزه تريحيني وتجيبي لي اهلي. انما انت سبتيني في 2019 وبقيت ارن عليكي بعدها واقول لك يا استاذه منى انا محتاج اطلع ورق، طلعيني في حلقه اناشد فيها المسؤولين ان انا اطلع ورق. اتخليتي عني وما رضيتيش ترد عليا، وما زعلتش مني لان سمعت ان البرنامج اتوقف وان ما بقيتيش تطلعي وان انت تعبانه صحيا، وربنا يعلم اللي في قلبي، دعيت لك بالشفاء وقلت الله يسهل لك. بس كون ان انت تطلعي في وقت الناس كلها محتاجه ان هي تقف جنبي، الناس كلها حست بالوجع اللي انا فيه، الناس كلها بتدور على حقي، تيجي بقى تطلعي وتهديهم وتسكتيهم وتنيموهم لنا علشان ما يسالوش فيا، يبقى انا كده هحسبها ايه؟ فاقول لك ملخص الكلام ماذا تفعل لو كنت مكاني، ملخص الكلام يعني. تمام. طب انت دلوقتي توجه رساله لاهلك اللي لسه، او قول للناس اللي بتقول لاسلام انت لقيت اهلك، تقول لهم ايه؟ لا لسه ما وصلتش لحاجه. كل اللي بيقول ان انت لقيت اهلك والاستاذه منى منزله فيديو وده منزل فيديو وده بيتكلم وده بيقول، يا جدعان احنا النهارده ثالث يوم عيد الفطر 2026، مفيش اي حاجه تثبت ان انا لقيت اهلي. حتى سيبوكم العيله اللي انا بتكلم فيها دي، اعتبروا انها مش موجوده. انا لحد اللحظه دي ما وصلتش لاهلي، بس ما وصلتش لاهلي نهائي ولا اعرف عنهم اي حاجه. رساله من اسلام الضائع ضحيه عزيزه بنت ابليس لكل الناس اللي بتتفرج عليه وكل الناس اللي عارفينه ومتابعين قصته وقضيته. اسلام بيقول لكم انا ما رجعتش لاهلي، ما رجعتش. لكل الصفحات اللي خدت الكلام على لساننا انا وهو وقالت ان اسلام رجع لاهله بالتزامن مع مسلسل حكايه نرجس، كذب في كذب. اسلام ما رجعش لاهله حتى بعد التحليل اللي احنا منتظرين ومستنيين ان هو يطلع. اسلام ما رجعش لاهله، واي كلام بيتقال غير كده واسلام جنبي كذب في كذب. تقول ايه لاهلك الحقيقيين اللي انت نفسك تلاقيهم؟ اقول لاهل الحقيقيين اللي انا نفسي الاقيهم، بص يا كمان دي رساله صعبه جدا. اه تمام، علشان انا واحد
اتحرمت منكم 43 سنة، وبعت عمري وصحتي ونفسيتي وفرحتي ومالي وكل ما أملك عشان ألاقيكم.